بصوا يا جماعه، انا دلوقتي واقف في اشاره في دبي، فعايز اوريكم النظام في الاشاره هنا ماشي ازاي. خليك معايا كده واحده واحده علشان عايز اشرح لك الدنيا ماشيه ازاي، لان هي ممكن تكون من تحت من على الارض معقده شويه، بس انا هحاول ابسطها لك. يلا بينا. بصوا يا جماعه، خليني اشرح لكم واحده واحده كده. التقاطع اللي احنا شايفينه ده في زي ما انتم شايفين كده. بص العربيات دي اشارتها هناك اهي، والمشاة ده اشارته اهي، اللي هي عليها علامه المشاة دي. حلو الكلام. نبعد كده بالكاميرا. دلوقتي الاشاره للعربيات دي فتحت، والاشاره للناس اللي بتعدي على المشاة هنا فتحت برضه، فبتفضل فاتحه لمده مثلا دقيقه او ايا كان هي هتفتح قد ايه. حلو الكلام. على الناحيه التانيه بقى هنا المشاة اللي بيمشي هنا ده واقف، اللي رايح كده ده واقف، وفي نفس الوقت اللي هيعدي من هنا لهنا ده ملوش اشاره. يعني العربيات اللي هنا لازم تقف له. حتى تعالوا نتفرج مع بعض كده. سيبك من ده العربيه ما شافتوش تقريبا. تعال نشوف الراجل الجميل اللي جاي ده. بص العربيه وقفت له، لازم تقف له. حلو الكلام ده. هنا الاشاره دي بتاعت المشاة وبتاعت العربيات اللي هي هنا دي قفلت خلاص. ايه بقى اللي بيفتح؟ تعالوا نستنى. في اشاره هناك اهي بتاعت عربيات، وفي اشاره بتاعت مشاة. العربيات اللي هنا فتحت، فالعربيات دي بتمشي على طول، وفي اللي بيدخل شمال. حلو كده. اللي دخل شمال دخل، واللي كمل على طول كمل. زائد ان الراجل ده عايز يعدي الناحيه التانيه، لا ده اشارته مقفوله من هنا، ما ينفعش يعدي. شويه كده والمفروض بقى يعني شايف الناحيه التانيه، الشارع الناحيه التانيه ده اللي بيكمل على طول، واللي بيدخل شمال واللي بيدخل يمين. دي مثلا الاشاره دي لو قفلت، هي المفروض هي قفلت اهي خلاص، اصفر احمر ده قفل. فايه اللي بيحصل؟ الناس من هنا لهنا بتعدي الحته دي كلها، فبيعدوا الكام ثانيه دول، وبعد كده المفروض الاشاره اللي جنبي على الشمال لا اما اللي هناك بتبدا تفتح. فتح الكام ثانيه دول للمشاة. بص حتى في ناس بتجري عشان تلحق الاشاره. تمام. هتقفل. ايوه قفلت خلاص. بس كده الناس اللي هناك وقفت، المفروض ان هم يقفوا يعني خلاص. شايف العربيات دي؟ في اللي هيدخل شمال هنا، في اللي هيكمل على طول. الناس دخلت شمال، الناس كملت على طول. دي السايكل اللي هي ماشيه، يعني ده يشتغل دقيقه ويقف، ده يشتغل دقيقه ويقف، ده يشتغل دقيقه ويقف ويوقف. كله الكلام والنظام ده بيمشي على كله، بيمشي على العربيات وبيمشي على الناس. والمشاة في البلد دي في دبي ليه الاولويه، في الامارات عموما هو ليه الاولويه. دي هتقفل امتى؟ دي لسه مش هتقفل دلوقتي. اشارتهم هي خضراء خلاص بتنور، اللي هي الاشاره بتاعت المشاة اللي هنا دي. هتطفي. يلا طفت. العربيات اللي هنا بتقدر تدخل يمين وبتقدر تكمل على طول، بس لو مسموح له ان هو يدخل شمال بيكتب له علامات ان هو يدخل شمال عادي. وهنا المشاة بتمشي من هناك لحد هنا، وزي ما انا قلت لكم في الاول هنا شايف ده وقف للناس دي كلها. هنا ملوش اشاره، والاولويه للمشاة. ده لازم يقف للناس عشان هنا مفيش اشاره، وزي ما قلت لك الاولويه للمشاة. فا ايه رايكم في النظام الجميل ده بصراحه؟ وهنا في كاميرات بقى، يعني شايف الكاميرات دي؟ الكاميرا دي لو لقطتك هنا انت هديت واحد مثلا ولا حاجه، ولا ما اديتش الاولويه للمشاة، هتلقطك مخالفه جميله قوي كمان. بس كده. ايه رايك في النظام؟ وايه رايك في الدايره الجميله اللي انت شايفها دي، اللي مريحه الناس كلها، اللي بتخلي اي واحد يعرف يمشي في الشارع على رجله؟ وزي ما انا شرحت لكم من كام يوم، فاكرين الحته دي اللي هي بتاعت الارض اللي انت تعرف تنزل وتطلع، حتى ذوي الهمم يقدروا يمشوا. الناس تقدر تمشي بالسكوتر بالعجل، يقدروا يمشوا عادي في اي حته في البلد، مفيش عندهم اي مشكله تماما. اكتب لي رايك في كومنتات، هستنى رايك ضروري جدا جدا. يلا سلام عليكم.